السلام عليكم ورحمة الله. نتمنى هذا الفيديو يلقى خوتي وخواتاتي المغاربة كاملين بخير وعلى خير. العز المغاربه، بغيت لكم الكفاف والعفاف والغناء على الناس. علاش؟ لان المغاربة قلب كبير، والدليل على ذلك فاش كان عندنا اسبوع الحزن، انا كنسميه اسبوع الحزن، كانوا الناس مقلقين. النهار فرحونا وليداتنا المنتخب المغربي، المغاربة كاملين كانوا فرحانين. اللي مخليني ندير هذا الفيديو هو واحد السيد عزيز وغالي وكيفرحني كوني امازيغي كنفتخر به، هو استاذ سعيد العنزي. دار واحد اللقاء ضيفو رضوان الرمضاني، كانت واحد الحلقة في المستوى. هذا السيد من طراز العالي، عندنا بزاف ديال الناس بحال السعيد، بالاخص فاش كان كيتكلم على الحياة ديالو والحب للوطن ديالو والحب للملك ديالو والحب لخوتو وخواتاتو والعائلة ديالو. لهذا انا بغيت نقول بالنسبة للاعلام ديالنا والناس ديال اليوتيوبرز واللي كيستضيفوا الناس وكيديروا حوارات، حاولوا تجيبوا لنا بحال هاد الناس هادو، لان عندنا فراغ. مني وجبد الا مشيتي عندي للدار غتلقى الجزيره، سكاي نيوز العربيه، كاينين الافلام ديال تركيا، فين ما مشيتي، لان عندنا فراغ. خصنا شي حاجة اللي سميتها تامغربيت. حنا مغاربة كاملين كمسؤولين كالشعب خصنا نتضامنوا ونتحدوا، لان المغرب والمغاربة كاملين نوع خاص، خصنا نتعاطفوا ونتهلاو في هذه البلاد. والسلام عليكم ورحمة الله.